السلام عليكم الاصدقاء، كنتمنى تكونوا مزيانين، تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو ما غيكونش الصوت ديالي بوحدي، غيكون معنا واحد الصديق. كان déjà قاد واحد la chaîne كنظن سميتها ريشين فور جيمز. كان بغى يديرها، يبدا فيها التعافي وبقى يعاود كل نهار شنو كيطرى ليه، mais مع الاسف كنظن واقيلا انتكس وكنظن la chaîne كنظن مسحها. ولكن كان تيقول معلومات مهمة بزاف، لدرجة انه نهار سمعت دوك الفيديو اللي كان تيدير، جوج ديال les vidéos كانوا مهمين كنت télécharger تهم. ربما فهمتيني شي حاجة داخل ليا قالت لي télécharger هاد les vidéos هادو وخليهم عندك. وهذا الشيء تقريبا الاصدقاء راه كان في البداية ديال 2022، وطلعوا لي par hasard. قلت مشي دابا جات ضروري ومؤكد انه هذاك الشيء تقال يتحط في la chaîne بالصوت ديال داك الصديق، ودوى على واحد النقطة ما عمري سمعتها، ما عمري سمعتها، ما عمري دويت عليها انا وفيا، وما عمري دويت عليها انا، وما عمري سمعت شي قناة هضرات عليها، ديال اللي هي قضية ديال النضج ديال الدماغ. هاد النقطة هذه المهمة غنخليوها حتى الاخر ديال الفيديو وغنساليوها بواحد التعقيب زوين. donc هذا الفيديو غيكون طويل شوية ولكن يستاهل. فغيكونوا جوج ديال les vidéos. الفيديو الاول غادي يكونوا الاضرار، غادي يعاود الاضرار ديالو تقريبا ديال 12 عام، 12 سنة ديال الادمان. فمهم انك تسمع هذا الفيديو. والفيديو الثاني غادي يدوي على القضية ديال المهم غادي يدوي على ال challenge، زعما غادي يعاود التحدي اللي بغا يديرو داكشي، ولكن غيجبد واحد النقطة مهمة بزاف اللي هي النضج ديال الدماغ، واللي غتقيس بزاف منكم ديال بصح. donc مهم جدا انك تكون بوحدك كالعادة، اللي زياد في ودنيك، وتكون ماشي الدماغ خاوي، وركز معايا لان هادشي مهم بزاف الاصدقاء. donc غنبداو بالفيديو الاول ديالو ديال الاضرار، ونرجع من ملي سالي la vidéo بتعقيب. It's your boy ريتين فول دانس. واش الدراري يعني شي مزيان مبرعين؟ نتمنى تكونوا غاديين معايا في رحله ديال التعافي. نتمنى اي واحد يكون ما انتكش في هذا الفيديو. كما تشوف العنوان غادي ندوي على الاضرار ديال المشاهدة ديال الافلام الاباحية والعادة السرية. هاد الاضرار دابا حاليا راه في هاد الاضرار، ماشي بحال الاول، حيت نقصت من ال rythme، ما بقيتش غادي بك يوميا، وليت كندير مرة في السيمانة. ديك مرة في السيمانة حتى هي باغي نقطع للابد، ولكن ما قدرتش. داكشي علاش درت هاد la chaîne الدراري باش ن partager معكم هادشي. نعاود لكم الاضرار اللي طراو ليا كاملين. المهم هاد الاضرار الخوت en général دايرين بحال شي واحد مسحور، فهمتي؟ انا راه كتبهم هنا بحال شي واحد مسحور ولا مجنون، شي واحد حمق. هاد الافلام الاباحية كتردك حمق، فهمتي؟ كتبان حمق. انت عند راسك راك بعقلك، انت راه بعقلك، ولكن الاخرين كيشوفوك على انك حمق، كتبان بحال شي واحد حمق اصاحبي. الضرر الاول ماشي الضرر الاول، ما كاينش هادشي، ما فيهش الترتيب. ندوي بالاضرار، اضرار en général. عدم القدرة على التوقف. الا كنتي مبلي راه ما كتبقاش تقدر تقطع، تكون صعيب صعيب، فهمتي؟ ولا باش تعرف راسك واش مبلي ولا ما مبليش، حاول تقطع لمدة 2 سيمانات ولا شهر. الا لقيتي راسك ما قدرتيش، عارف راسك راك مبلي، فهمتي؟ التوقف تيكون صعيب بزاف، صعيب بزاف اصلا. كاين اللي كيحاول 3 سنين ما كيقدرش، كاين اللي عام عامين كيتقاتل باش يقطع 2 سيمانات ما كيقدرش. كاين دابا حاليا كاين ما كيقدرش يفوت سيمانه بلا ما يكفت. سيمانه صعيبة على حسب الدرجة ديال الادمان ديالو. ضرر اخر، الرغبة الشديدة باش انك تكفت ولا تفرج. الرغبة الشديدة اللي هي كتعادل الرغبة ديال شي واحد قطع الكحوليات ولا المخدرات، ولا الرغبة كتكون شديدة بزاف. فقدان الشعور بالوقت. هادشي كتبتو بالعربية الفصحى باش شي واحد اللي ما كيفهمش الدارجة باش انه يتبع معايا في هاد الفيديو. الوقت ما كتبقاش تحس بها، يعني عام 2022 2021 كدوز بحال البرد، ما تحسش بها حيت انت كتكون مخدر. فهمتي؟ جوج المرات، ثلاثة المرات في السيمانة كتخدر راسك، راه ما تحس بالوقت. شهر، شهرين، 3 شهور، فوقاش تحس بالوقت؟ نهار تقطع ديك الساعة تبقى تحس بالوقت ثقيل الصح. باش جا باش تقطع شهر، شحال خصك؟ إهمال النظافة والتزامات الأسرة والعمل. النظافة ديالك ما كتبقاش مسوق لراسك. علاش هادشي؟ كتولي موسخ، فهمتي؟ حوايجك تقدر تخرج باللي كان، الصندالة تخرج باللي كان، شعرك ما تحسن ما والو، ما تمشيش للحمام 3 شهور، 4 شهور ما كنتش كنمشي للحمام كاع. هادشي علاش كيوقع؟ حيتاش انت حققتي الهدف الاسمى في الحياة اللي هو الجنس. الدماغ ديالك كيعتبرو جنس، يعني ما عارفش واش انت كتكتشف ولا كتفرج، ما كيقدرش يميز، حيت هو غير النواقل العصبية كتصافي، ما عارفش شنو كدير. المهم حققت الهدف ديالك، الهدف الاسمى في الحياة اللي هو الجنس، انت حققتيه. donc لاش غادي تنوض تنقي راسك؟ لاش غادي تنوض تدوش؟ لاش غادي تنوض تريني؟ لاش غادي تنوض تهلا في راسك؟ فهمتي؟ ما كاين لاش، كاين لاش، ما motivation ما تبقاش كاع. الخدمة ديالك ما تبقاش مسوق، فهمتي؟ تولي كتعطل في الخدمة ديالك، تولي، فهمتي، ما غتبقاش كتسوق. الخدمة ديالك كتبقى تغش فيها، فهمتي؟ بزاف ديال الحوايج. la famille ديالك ما تبقاش تسوق ليهم، ما تبقاش تريح معاهم، ما تبقاش بزاف ديال الحوايج ما تبقاش تسوق ليها. تبقى غير كتخطر راسك، كفيت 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 يوميا. الصاد فين غادي؟ فين غادي الصاد؟ فين؟ القلق والتوتر طوال الوقت، كتكون ديما مقلق، ديما معصب، ديما، فهمتي، ما عرفتش مالك، كتكون ديما ماشي هو هذاك. المهم ديما كتكون ماشي هو هذاك. ضعف الانتصاب، سرعة القذف، سرعة القذف 2 ثواني الأولى كتجيب، فهمتي، دقيقة. المهم ما تفوتش دقيقة وبتي مستمر. المشكل هنا ماشي عضوي، المشكل في الدماغ، المشكل تيوقع في الدماغ، حيت الدماغ ولفتي لأنه الشخص يجيبو دغيا، فهمتي؟ داكشي علاش كيتبروغرامات دغيا، une fois كتبدا كتخون. سرعة القذف، ضعف الانتصاب. في الجنس الحقيقي تيكون ضعف الانتصاب، حيت داكشي اللي كتشوف في فيديوهات ماشي هو الواقع. الواقع ممل بزاف، فهمتي؟ هذاك الشيء كتشوف فيديوهات مثير بزاف، فهمتي، excitable بزاف، exciting. بناء توقعات جنسية غير واقعية، كما قلت. المهم داكشي اللي كتشوف في فيديوهات ماشي هو داكشي اللي كاين في الواقع. donc كتخيل راسك انك ولا تصاحبتي مع شي دريه ولا مارستي مع الجنس غادي دير نفس les positions، نفس كذا، نفس كذا، نفس كذا. داكشي لا، داكشي مخزي، فهمتي؟ داكشي كيبان fuck، لا علاقه، فهمتي؟ حيت في الجنس الحقيقي كتفرز واحد شوية ديال الدوبامين، فهمتي؟ ماشي بحال المشاهدة ديال الافلام الاباحيه، كتفرز بزاف داكشي بحال الكوكايين. الشعور الشديد بالخجل، الخجل الصعب، الحشمه، الرهاب الاجتماعي، مكتبقاش تقدر تواصل مع الناس. دوز غير من حدا شي واحد تجي عين في عين تحمر، انت كتنوض للسبوره كتحمر، وجهك تيحمر الصاد، كتبقى تزمط، تعرض، فهمتي؟ الاستاذ يعيط لك تبقى، فهمتي، كتنزنق وكتحمر، فهمتي، وجهك. والخوف، ما كتقدرش تريح مع شي واحد، دوي معاه، فهمتي؟ كتبغي غير العزلة وتريح مع راسك. المدمن عزيز عليه العزله. تقلب في المزاج، تقلب في المزاج، تقدر في نفس النهار تكون فرحان فرحان بدون سبب، شوية عاوتاني يطلع لك الدم بدون سبب، في نفس النهار ولا في نفس الساعة ولا، فهمتي، في نفس النهار المزاج ديالك تقدر يتقلب بزاف ديال المرات بدون سبب، فهمتي؟ هادشي غير طبيعي. سرعة الانفعال والغضب، فهمتي؟ ابسط الحوايج كتولي تعصبك، فهمتي؟ كتولي كتسوق بزاف لاي حاجه. الاكتئاب، الاكتئاب، كتولي مكتئب معظم الوقت. الاكتئاب هي انه ما عندكش la motivation باش تخدم، باش ان. فهمتي؟ ما عندك لا motivation لا والو، فهمتي؟ كتكون مكتئب مريح، كتشوف الحياة مظلمة ما فيها ما يدار، علاش انا عايش في الحياة، فهمتي؟ فقدان الصبر والقدرة على التحمل. القدرة على التحمل ما كتبقاش عندك، الصبر ما تيبقاش. كتبدا شي حاجة كتبغي النتيجة دغيا، متعة اللحظية، فهمتيني؟ instant gratification. بحال كيما كدير في الممارسة ديالك، فهمتي؟ المتعة اللحظية، باغي الجنس في البلاصة فابو، clic وحدة الجنس تيحضر، بلا ما تمشي تخدم، بلا ما تمشي تقلب على قرية، بلا ما تمشي تتزوج، بلا ما تصرف، بلا ما دير والو. donc هادشي تيتحول لحياتك، تتولي اي حاجة باغي ديرها تحضرها في البلاصة. في البلاصة خصني نشد الباك، في البلاصة خصني نلقى خدمة، في البلاصة باغي دير كلشي دغيا، ما كتقدرش باقي تحمل، ما كتقدرش باقي تصبر. ضبابية في الدماغ، هادو غنجمعوهم في وحدة. ضبابية في الدماغ، نسيان وضعف الذاكرة والتركيز، قلة الفهم والاستيعاب، فهمتي؟ كتولي مكلخ، كتولي غبي، ما كتبقاش تفهم دغيا، كتنسى، كتولي قديم وثقيل، فهمتي؟ كتولي ثقيل، شي واحد تيدوي معاك تقول له ها، فهمتي؟ كتسنى، كدوارها في راسك شنو باغي يقول هاد خونا هذا، فهمتي؟ كتولي ثقيل الصاد، كتنسى بزاف، تنسى السوارت، carte guichet، اي حاجة، فهمتي؟ يقدر بعض المرات انا كتيري الفلوس وكنخليهم، فهمتي؟ كتيري الفلوس وكتخليهم تما، كتشد carte guichet وكتمشي في حالك بعض المرات. المهم النسيان كيكون شديد، التركيز كيكون، فقدان التركيز كيكون شديد جدا. ابسط الحوايج ما كتقدرش تركز عليها، اللي كتاخذ غير واحد 5 دقائق 2 دقائق ما تقدرش تركزها، هي تركز هكا تحاول تركز الدماغ ديالك تيمشي، فهمتي؟ التركيز كيمشي عاوتاني، مشي لشي بلاصة وبلا ما تعرف انت هذه هي الضبابيه في الدماغ، بلا ما تعرف كتلقاك كدوي في موضوع واحد اخر لا علاقة بالموضوع. الا سولتك الموضوع اللي دويتي فيه قبل ما تقول لي ما عرفتش، ما فهمتي؟ باش بلا ما نطولوا الخوت ندوز على هادشي كامل. ضعف الارادة والتحفيز، la motivation، الارادة من الجاية، la motivation من الجاية، جاية من مستقبلات ديال الدوبامين. الدوبامين هو الهرمون الدافع، الهرمون اللي تيخليك تنوض دير الحاجة باش المكافاة على ال reward، باش تحصل على ال reward. donc تا بالمشاهدة الدوبامين كتفرز بواحد الشكل كبير، الدماغ باش يحمي راسو باش العصبونات ما يموتوش كيقلل من عدد المستقبلات، كانوا 6 كيردهم 2 مثلا، فهمتي؟ يعني ما كتبقاش عندك la motivation كاع باش تنوض تخدم، كتقول لهم رايحين حصلتي على اهم حاجة في هاد الحياة، حصلتي عليها، علاش تنوض تخدم انت اصلا؟ لاش تنوض تريني؟ لاش تنوض تريني؟ علاش؟ باش تحصل على دري وانت عندك كلشي اصاحبي، زادو بين يديك عندك كلشي، علاش تنوض دير شي حاجة تجعلك غبيا؟ المادة الرمادية والحجم ديال الدماغ كيتقلص، الدماغ ديالك الحجم ديالو كيتقلص en général بسبب ديك المحفزات تاع الجهد لسنوات. المادة الرمادية اللي مسؤولة، والفص الجبهي كيتضرب، كيتقلص الحجم ديالو، هو الفص الجبهي هو اللي مسؤول على اتخاذ القرارات. داكشي علاش تلقى المدمن متردد في اتخاذ القرار، ما كيعرفش، كيقول غندير هادي شوية كيتردد شوية، فهمتي؟ ما كيعرفش شنو يدير. ما كيبقاش عندك القوة في اتخاذ القرار، فهمتي؟ والقرارات كتاخذها غلطه، اغلبية القرارات ما كتاخذش قرارات صائبة، ديما القرارات اللي كتاخذ كيكونوا غالطين، شاك فيهم، فهمتي؟ ما عمر عندك شي زهر. ضعف الارادة، الرهاب الاجتماعي، الرهاب الاجتماعي كتولي تخاف من الناس بزاف، باغي تريحي مع راسك، شي حاجة ديال العكس تمشي ليها، ولا جنازه تمشي ليها، داكشي اللي نسى la famille طريق معاهم، داكشي ما كاينش، ديما كنتهرب الصوت، ديما كنهرب، ديما كنهرب وكنحاول نريح بوحدي، حيت une fois كنريح معاهم ما كنعرفش شنو ندير، تنقول فهمتي؟ كتولي. démodé الصاط. الخوف الشديد بدون سبب، تقدر غير التليفون ديالك يصوني وتخاف تخلع، فهمتي؟ الدراري الصغار تخاف منهم، فهمتي؟ الدراري الصغار يضربوك ما تخاف منه، بزاف ديال الحوايج. الغناء التخيلي باش انك دابا اذا ما كنتش تفرج فيه هادي النهار كامل، شي علاش الدماغ ديالك باش انه يلقى عاوتاني محفز اخر اللي هو الغناء التخيلي. كتولي تخيل راسك بطل، وتخيل راسك فهمتي ممثل، ولا تخيل راسك واعر في ديك الحاجة اللي كدير، ولا عندك الفلوس، ولا فهمتي، ولا لقيتي خدمة، ولا تخيل راسك واعر، فهمتي؟ يقدر داكشي يكون بلا ليزيات ولا بلا ليزيات. انا وصلت لل niveau اللي كنديرو بلا ليزيات، وهادشي كيزيد يدمر الدماغ ديالك اكثر، كيزيد يدمر الخلايا الدماغية ديالك مزيان، كتفرع مزيان. هاد الغناء التخيلي كديرو باش انك تهرب من الواقع، باش ما تبقاش فهمتي، باش المشاكل اللي كاينه في الواقع، الواقع تيكون ممل بالنسبة لك، باش تهرب منه وكتمشي داك الخيال، تخيل راسك مزيكا، تمشي تتفرج في كره، لا كتهرب من الواقع ديالك. ونهار غادي تبدا التعافي غتواجه داك الواقع الصح، العذاب الاليم صاحبي. هنا عندك واحد الحاجة وقعت لي انا، ضيق التنفس، ضيق التنفس واللي هي من الاعراض ديال السحر، فهمتي؟ السحر ما فيه لا سحر لا والو، ضيق التنفس والالم في القلب، القلب ديالك تيولي تيضرك، فهمتي؟ واحلام كتعاود، نفس الحلم يبقى يقدر يتعاود عندك، تساقط الشعر، الشعر ديالك يولي كيطيح، حب الشباب. المهم هادشي داير بحال الاعراض ديال السحر. حبوب الشباب الصاد، عرفتي الحب الشباب صعيب اصاحبي، الثقة في النفس ديالك تطيح اصاحبي، عرفتي وجهك تيولي الحداد اصاحبي، وما عرفتش مناش، راه العذاب اصاحبي، لا لا العذاب. وسواس المثالية، وسواس المثالية هي انه اي مع فاش كتفرج كتحاول تقلب على شي حاجة اللي perfect، المشهد المثالي، اللقطة المثالية باش تجيب. هادشي كيتحول لحياتك، كيتحول لحياتك، يعني كتولي اي حاجة باغي ديرها مثاليه، باغي تبدا شي حاجة ما خصكش تغلط فيها، ديرها كاملة على احسن وجه. النهار ديالك une fois تزقل فيه شي حاجة صافي كتخليه، كتبدا شي خدمة غير كتزقل فيها شي حاجة كتخليها، فهمتي؟ خصها تكون هي مثاليه، تكون داكشي 100% perfect ولا zéro ولا والو، فهمتي؟ ولا ما ديرهاش كاع. تبغي غير تريح في القهوة كتبقى تفكر، هاد القهوة هادي عيانه، هادي فيها الكراسة صغار، لا هادي جاية في السريع، فهمتي؟ كتولي تحاول تريح، تقلب، تفكر بزاف باش انك تريح شي قهوة اللي تكون مثاليه. فكيف ما سمعتوا الاصدقاء، الاضرار تنظن تقريبا كاع الناس اللي مغرقين اللي فاتوا 10 سنين الفوق ولا 12 عام وطلعوا ال niveau، فكنظن انهم غادي يكونوا عارفين هاد الاضرار هادو. وبالعكس راه كاين اضرار اخرين ما ذكرهمش، وربما مازال ما وصل ليهمش. نتمنى انه يكون دابا راه متعافي وغادا الامور ديالو مزيان. فكيف ما سمعتوا الاصدقاء، وهذه هي النقطة اللي باغي نوصل لبزاف ديال الناس، ما حدنا نيت دابا دوينا، هي ان مثلا لما واخا يكون عندك شي 35 عام 36 عام، حاول انك تقاتل تنقذ حياتك. علاش؟ لانه كلما انت كتزيد كتغرق في هادشي، كلما الاضطرابات كيتزادوا، كلما الاضرار كيتزادوا، لان هادشي كامل كيدمر الدماغ، وكلما الدماغ تدمر كلما الاضطرابات غيتزادوا. donc تقدر مثلا دابا انت عندك 35 عام، تقدر انك مستسلم تقول صافي تدمرات حياتي الى اخره، وتلقى راسك انه ملي مشات 40 عام، ملي جات 40 عام دخلتي في اضطرابات صعب وكبر من داكشي، وتقول يا ليتني يكون غير 35 عام بريت. كذلك بالنسبة لي عند 40 عام، كذلك اللي بالنسبة لي عند 68 عام، كذلك بالنسبة لاي واحد. donc الاصدقاء نقطة مهمة خاص بنا نوعى بها، ان هاد القذاره مع الاسف راه ما كتمشيش في rythme واحد، ما كتبقاش غادا ب rythme واحد صافي كتستسلم وغتبقى ب rythme، لا غادا وكتغرق بحال شي حفره، غادا وكتزيد كتحفر اكثر حتى كتوصلك للهاويه. ولكن دابا الاصدقاء غادي ندوزو دابا للنقطة المهمة اللي هي knowledge ديال الدماغ. الفيديو تقريبا كيهضر فيه على التحدي اللي غيدير وشنو الامور اللي خاصنا زعما نديرو داكشي واللي غيدير هو في التحدي ديالو. ولكن نركز معايا مزيان ملي غيجبد النقطة ديال ال knowledge ديال الدماغ. فملي غنساليو ملي يسالي الفيديو وغادي نساليو الفيديو اللي بتعقيب ديالي على هاد النقطة هذه اللي مهمة بزاف. ركزوا معايا، سمعوا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. It's your boy Beautiful Games. الخوت، باغي في هذا الفيديو نشرح لكم الهدف من هاد ال challenge. اولا القواعد ديال هاد ال challenge. القواعد ديال هاد ال challenge هما خصك انك تحافظ على الطاقة الجنسية ديالك، يعني ما خصكش تخوي المالي ديالك هباء منثور واخا مع الدريات. غادي حنا في هاد ال challenge غادي نديرو no fap hard mode او ما يسمى ب semen retention، اللي فيه no sex، no masturbation، تكفات لا ما كاينش الجنس، no watching porn، ما كاينش ال porn، ما كايناش الدريات. يعني عندك شي صاحبتك ولا شي حاجة خصك تفارق معاها، حيتاش ما يمكنش تحافظ على الطاقة الجنسية ديالك وانت مصاحب مع شي وحده، فهمتي؟ داكشي غيكون صعيب عليك بزاف. ماشي بحال شي واحد اللي single ما مصاحب ما والو، يقدر يحافظ على الطاقة الجنسية ديالو بكل سهولة. ماشي بكل سهولة، غدوز عليك. هادشي ما فيهش السهولة الصاد. دابا كمثال، انا فاش كانت عندي 10 سنين حتى لدابا عمرني قدرت نفوت 26 يوم، 25 يوم قبل، عمرني قدرت نفوتها. دابا تكشفات هادشي ديال الافلام الاباحية شنو تيخلو هذاك النضج ديال الدماغ ديالك ولا هذاك الوعي اللي كان عندك فاش بديتي هو اللي تيبقى عندك حتى النهار تقطع. مثلا انا الوعي اللي عندي فاش كانت عندي 10 سنين ولا النضج ديال الدماغ ديالي بديت في 10 سنين هو اللي تيبقى عندي. انا دابا عندي 23 عام، هو اللي تيبقى عندي حتى لدابا. يعني انا دابا اللي كنبان لك في هاد الكاميرا هاد النضج ديالي في 10 سنين راه هو نفسه، حيت الدماغ ديالك تيبقى في نفس، ما كيتطورش الدماغ ديالك، بالعكس كيزيد يتدمر. يعني هذاك التبرهيش وداك الشيء كامل تيبقى فيك، فهمتي ال plan؟ الدماغ ديالك ما كيتطور، الوظائف ديال الدماغ ديالك ما كتطورش، كتبقى في نفس ال niveau، نفس الوعي، نفس النضج، نفس الافكار، ما كاين، فهمتي؟ ما كتطورش وكتزيد للقدام، بالعكس كتزيد تهبط لتحت. باقي فاش تكون 10 سنين عاد بديتي ما كتكونش كتحشم بزاف ديال الحوايج اللي كيتزادو فيك دابا حاليا. القواعد الخوت ولا ال rules، خصك تحيد تكسات، الريات، افلام، المهم ما تحاولش تقيس. هادو هما ال rules. كيفاش غتنجح باش تطبق هاد ال rules؟ خاصك اسيدي، خاصك تحيد التليفون، خاصك تولي تتنعس بكري، خاصك متبقاش تخرج بزاف في الشارع، يعني بلاصة اللي فيهم الدريات بزاف خاصك تبقى تخرج ليهم. خاصك تدير تقسيمات نقية، خاصك تبدا تصوم. هادشي كامل غنبارطاجي معاكم الدراري. المهم حنا راه شوف 2022 ما تقولش ليا تنتكس الصاد عام كامل، خصنا فهمتي هاد العام كامل ما خصكش تزقل فيه تا نهار، فهمتي؟ خصك تمشي معايا في الطريق. دابا انا راه باني متزن، فهمتي؟ تقريبا راه هادي، المهم من نهار كريت هاد la chaîne راه هذاك هو النهار الاول ديالي في التعافي. هداك هو النهار الاول ديالي، يعني تقريبا نهار 29، 29 كان النهار الاول ديالي. هاد العام غادي نشوتو هاديك 60 يوم الاولى هي اللي كتكون صعيبة، من موراها نكملو. فهمتي؟ بغيتكم تجربو معايا كاع الفوائد وكاع الصعوبات كاع، فهمتي؟ داكشي كامل ندوزو منو كاملين كاملين. شوية الخوت وغنبارطاجي معاكم كلشي. دابا حاليا تنحس براسي مزيان، تنحس براسي المهم مزيان، ولكن النهار كتجي راه كتجي، النهار كتجي راه كتجي، كيشدوك دوك المشاعر، فهمتي؟ دوك الافكار ودوك العادات النفسية وكتقدر تصبر ليه، فهمتي؟ كيشدك داكشي الصح. راه تما فين كاين l'examen، تما فين غنشعلو الكاميرا وغندير هما الخوت، باش ديك الساعة الا ضربتي عام، فهمتي؟ ترجع لهاد الفيديو. اللي عاد شاف هاد الفيديو يكتب في commentaire la date فاش بدا باش يكمل معانا. الهدف من هاد ال challenge هو ان الطاقة الجنسية ديالنا نحافظو عليها باش تعطينا la motivation باش نخدمو وباش نحققو الاهداف ديالنا في الحياة، باش يكون عندك الجهد باش الاعصاب ديالك ترجع قوية، فهمتي؟ الجهد تنقى، الشعر ديالك ما يبقاش سيطع، فهمتي؟ voilà تولي تحرك الشحمة دغيا، تقول لي ال muscle دغيا، هادشي كامل غنشرح لك كيفاش تيوقع، فهمتي؟ ولكن دقة دقة نمشيو دقة دقة، الشهر الأول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، الشهر الرابع، حنا تنتطورو. bien sûr ما نبقاوش مريحين، نبارطاجي معاكم العادات اللي نبقاو نديرو باش الفوائد الدماغ ديالك دغيا تعافى، تسرع من التعافي ديالك. ماشي بحال كتاكل junk food ماكدونالدز تخربيق وتبقى مريح، ما تبان فيك، ماشي بحال واحد كيقصي مزيان وكيتريني، انا غتبان فيه نتيجة دغيا. ماشي بحال واحد عاوتاني تيقصي مزيان تيتريني وتيقرا، وماشي بحال واحد عاوتاني تيقصي مزيان وتيتريني وتيقرا وتيدوش بما بارد، وماشي بحال واحد عاوتاني تينعس بكري وكذا وهادشي كامل. محدك كتزيد عادات ايجابية، محدك دغيا كديفلوبا. شنو فيها الخوف؟ يلا صبروا معنا الخوت، نتمنى اي واحد ما يكونش انتكس. وانت الا كنتي كتشوف هاد الفيديو فهمتي في مارس ولا فبراير ولا ماشي مشكل، العام ديالك هو مارس الجاي ديال 2023، يعني من مارس حتى لمارس، فهمتي؟ مثلا المهم خصك هاد الشهر النهار اللي شتي فيه هاد الفيديو هو اللي غتبدا فيه، تبدا فيه معايا، فهمتي؟ الا كنت انا سابقك راه غادي نبقى نوريك التغيرات اللي طراو وتشوفهم قدامك باش تموتيفو. انا راه اول مرة، زعما اول مرة الا فوت هاد 90 يوم راه هذه هي تكون هي اول مرة، اول مرة في حياتي غادي نتعرف على راسي شكون. يعني انت غتعيش مع واحد الشخص اللي مدمن مدة طويلة وغتعيش معاه نهار بنهار شنو طرالي في التعافي لأول مرة، يعني لأول مرة غادي نقطع. حاولت نقطع شحال هاديك كنت كنحاول نقطع ولكن ما كنقدرش. دابا غادي نعطي كاع الجهد ديالي للصح. التليفون حيدتها، دابا كنسجل من الكاميرا ديال ال PC اللي ديال السير، واحد الكاميرا اللي مقود عليها ولكن قاضي الغرض، فهمتي؟ الدار فيها الويفي، خصني نشونجي الدار في اقرب وقت، ولا نبلوكي الويفي من ال PC، فهمتي؟ easy ساهله، نبلوكي الويفي من ال PC انا مزيان. فكيف ما سمعتوا الاصدقاء، هاد النقطة ديال النضج ديال الدماغ، فهمتي، هو الوحيد اللي فهمتي هي كانت déjà فيا في ديك ال période، ولكن هو الوحيد اللي دوا عليها بهذيك الطريقة. هو اللي جبد داك الشيء. علاش بغيت انه يدير داك الشيء بال voice ديالو، ان داك الشيء يتسمع بالطريقة اللي هو قالها، لانه بامكاني انني نسمعها ونديرها انا نيت، ولكن يستحق انه هو اللي يقول، لانه هو اللي سمعتها منه، وهذاك الشيء اللي قال عنده الحق فيه بنسبة 100%. ونهار سمعتها خربقني، لانني بديت كنفكر في حياتي وبديت كنشوف شي امور عاد بديت كنفهمهم، منهم انني كنت في واحد l'âge اللي كبير normalement، وكنت كنلعب فيها الدراري الصغار، وكان فهمتيني، وكان فيا داك التبرهيش، فهمتي، كان فيا داك التبرهيش، وكان بالعكس كنقدر ننسجم مع بنادم فهمتي صغير، على ان واحد قدي في l'âge. والقضية شحال من واحد كان فهمتيني كان تيعرفني وكان تيقولها ليا، تيقول لي باللي فهمتيني انت صاحبي راك كبير على دوك الدراري تلعب معاهم الى اخره. انا وصلت لهذاك ال niveau، donc عنده الحق ان vraiment الدماغ ديالك ما كتنضجش، انك مثلا تقدر انك يكون عندك مثلا 28 عام 30 عام وباقي مبراش، وباقي فهمتيني كتعامل بحال عندك 16 عام 17 عام، لا من ناحية الافكار، لا من ناحية الاهداف ديالك، لا من ناحية بزاف، وكتعامل بحال الوقت راه عندك. وكتجي وكتشوف مثلا واحد الصديق مثلا اخر عنده 30 عام، كتلقاه نضاج، كتلقاه فهمتي تزواج، كتلقاه مثلا دار اسره ديالو، كتلقاه هو فهمتي كان عشيرك ملي كنتو صغار، كتلقاه انه هو فهمتيني شوف فين وصل، فهمتي بنادم ولا فهمتيني في عمرو 30 عام حتى فكريا، وكتلقى راسك انت باقي فيك التبرهيش، باقي مبرهاش، باقي كتعامل بحال شي دري صغير. وهاد الحقيقة عنده بنسبة ديال 100%، حيت vraiment دزت منها انايا، وهو اللي نبهني ليها، وتما فهمتي بديت كنفيق على بزاف ديال الحوايج. وانا متاكد ان اي واحد وصل لهاد النقطة دابا وسمع هادشي اللي قال بينو وبين راسو غيريح، غيفهم هاد الامور هاد، غيفهم vrai، يتفكر شي امور انه فهمتيني كاين فيك التبريش، فهمتي. وهاد النقطة خطيرة لواحد الدرجة ما كتصورش الاصدقاء، هاد النقطة هادي، هاد النقطة بالضبط خطيرة لواحد الدرجة ما كتصورش، ان الدماغ ديالك الا بقى مبرهش وبقى شي غادي بداك ال rythme ديال التبرهيش، راه غتلقى راسك انه عندك 45 عام 50 عام وباقي كتعامل بحال عندك 18 16 عام، بحال عندك 21 22 عام. داك الشيء علاش بزاف الاصدقاء في les commentaires كيقولوا لي فهمتيني l'âge ديالي مثلا كذا، مازال ما كاين لا اسره، مازال ما مكون راسي، مازال فهمتيني مدمر ديال بصح. وهاد النقطة هادي عنده فيها الحق، لان الدماغ ديالنا كيبقى باقي مبراش، كيبقى فهمتيني الوظائف ديالو ما كيتطوروش، كتلقى راسك انه وهادشي دابا ملي هو قال لك الفكرة بديك الطريقة فهمتي، راه بقيت غير جالس كنفكر، تنريح وتنفكر، تنحلل بزاف ديال المواقف كانوا طراو ليا، كنحلل التبرهيش لانه كان عندي في الوقيته اللي خاصني normalement نقرا، فهمتيني. كنحلل باقي الا كتاب، الا كنت وصلتي حتى دابا باقي غنعاود les histoires ديالي، باقي غندير شي فيديو غيكون مطول فيه شي 2 سوايع نقدر نختمو بيني هاد la chaîne هادي اللي غنعاود لكم فيها l'histoire ديالي كاملة ب les détails ديال les détails، غنعيشك معايا من A حتى Z، كاع داكشي اللي زدت منه من A حتى Z، كاع داكشي اللي عقلت عليه، كاع داكشي، كاع les détails اللي طرا، كاع دوك الامور كاملة. فهي كنتو بغيتو هاد l'histoire الدراري، خليو commentaire قولوا لي بغينا l'histoire. donc مادام انكم وصلت لهاد اللقطة هادي فخليو الدراري commentaire. وهادشي كيبين الخطورة ديال هاد الامر الدراري. انا فهمتيني هاد النقطة بعدا بالعكس ديال النقطة ديال النوج ديال الدماغ من نهار قالها بديت كنترعد، فهمتيني ريحت، بديت كنحلل شي امور وما عمري ما انتبهت ليها، ما عمري ما انتبهت ليها الاصدقاء. داكشي علاش فهمتيني كنشكرو بزاف هاد الصديق هذا، كنقول ليه شكرا لك بزاف من القلب، ونتمنى انه يرجع واخا يكون ما تعافاش وكذا، يرجع يدير شي، يرجع يبارطاجي، لانه كيبان فيه انه فاهم في ال domaine، كيبان فيه انه مقلب، كيبان فيه انه دازت عليه، كيبان فيه بزاف ديال الحوايج. وبحال هادو واخا ما تكونش متعافي غير بارطاجي، تقدر انك تنقد شي واحد، تقدر انك تعاون شي واحد اللي غادي غارق، اللي يلاه بادي في الامور ديالو، وغتكون انت بحال واحد الانسان غتنقدو ما تعرف الدنيا والزمان هادي شنو غيطرا وشنو غادي يجي. فهاد الشيء اللي كاين في هاد la vidéo. وانا الحاجة اللي نبغي منكم باش نختم هاد la vidéo، غير ريح وحلل هاد النقطة هادي في commentaire، بارطاجي معايا شنو التبرايش اللي كان عندك، واش vrai هاد القضية كانت طرات لك، واش باقا كطرا لك شي دابا، واش كتحس براسك انه انت في l'âge ديال 35 عام وكتعامل بحال اللي عندك 18 عام 19 عام بشوية عليك، فهمتيني غادي في الحياة فهمتي بشوية متقال بحال غا الدنيا كتسنى. فهمتي عاودوا لي في les commentaires الاصدقاء هاد النقطة هادي، حيت انا نهار سمعتو كان شوكاني ديال بصح، وبغيت نعرف منكم نتوما شكون شنو اللي طرا لي بحال هاد الامور هادي. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo الاصدقاء. شكرا بزاف وصلكم حتى لهنايا، شكرا بزاف على les commentaires ديالكم، على les likes ديالكم، على التفاعل ديالكم. صراحة ليا الشرف، ونتمنى انه هاد la chaîne تكون كتقدم لكم شي اضافه. وهادشي اللي كاين. السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم.